Salam alaikum, marhaba bikum. Alors, اليوم Inch'Allah, et comme ça fait un moment déjà, nous allons un dessert. Nous allons un fraisier revisité en forme de dôme. Alors, avec une crème diplomate à la vanille, avec des petits morceaux de fraises, un insert fraise لداخل. ومن تحت عندنا un biscuit boudoir. Donc حاجة خفيف ظريف. سوف كو ياخد شوية وقت باش يشد روحو هذا ما كان. دونك ما نطولش عليكم. نروحو نشوفو كيفاش نرياليز هاد لو ديسير هدايا. لي زانغريديون اللي لازم لنا. دايور لي زانغريديون تصيبيهم من تحتا. نكتب لكم كلش كوم دابيتود. دونك هيا بدون إطالة هيا نبداو بسم الله. Alors la première étape تاعنا c'est quoi? C'est l'insert aux fraises. واش نسحقو شويه السكر. عندنا لا جيلاتين اليوم جيتيليز لا جيلاتين اون بودر ولازم لنا الماء بور لا ديلوي. دونك نبداو نحطو لا جيلاتين داخل الماء نخلطوها ونخليوها دو كوتي باش نستعملوها من بعد. ونجيو نرحيو لا فريز ديالنا. دونك لا كاسرول تاعي لا فريز حطيتها داخل لا كاسرول نديرو لها السكر ونخليوها تغلي شويه. دونك فوالا راهي تغلي دركا. واش نجو نديرو نطفيو عليها بيان سور ونديرو لا جولي تاعنا لا جيلاتين بلوتو. شوف كش ولات شدت روحها بالماء. دونك نجو نديرو لا جيلاتين لداخل نخلطوها باش تذوب. فوالا دوكا نجيب لو مول اون سيليكون تاعي سي دي دومي سفير ونجو نديرو لداخل لو كولي دو فريز تاعنا نخليوه يبرد شويه ومن بعد نحطوه في الكونجيلاتور مينيموم واحد 2 h 30 3 h باش يتكونجلا مليح. اي اونتر طون نكملو لو فريزي ديالنا. Donc نزيد bien sûr la vanille. Voilà une bonne cuillère تاع la vanille. دونك دوك نحطها في لا كاسرول ونديوها فوق النار. ولازم طيب لنا شويه. دونك كي تبدا تغلي تبدا تبقبق هكذايا نحسبوا لها ابوبخي de 30 à 1 minute de cuisson. Donc ما بين 30
ثانيه حتى دقيقه باش طيب لنا لا مايزينا، باش ما يجيناش انا غير كو. درك نجيو نحوها من النار اي اون انكوربور لا جيلاتين. دونك نحيوها ونحطو لها لا جيلاتين لداخل باش تذوب. دونك ديجا هكذا راني طفيت النار بيان سور. نجي ندير لا جيلاتين لداخل. شوف كش ولات. فوالا ونخلطوها. Donc هكذا à ce moment on la débarrasse dans un récipient et on la filme au contact. Donc نحيوها نحطوها في كاش بول ولا ان بلاطو يكون اسي لارج ونديرو لها الفيلم ترونسبارون من الفوقه باش ما ديرلناش اون كروت، ونخليوها dans un coin في لا كويزين ولا ونخلوها تبرد. دونك ا تمبيراتور امبيونت نخلوها تبرد وحدها، ما نحطوهاش في الفريجيدير. كي تبرد لنا ومن بعد نجيو نكملو لا سويت. دونك ا تو سويت. بون لا كريم باتيسيير تاعي هي واجده بردت. دونك دركا نجيو نطلعو لا شونتيي ديالنا avec la crème liquide entière 35% de matière grasse. Bien sûr le bol تاعي كنت حايطو من قبيل في الكونجيلاتور لي فوي تاني. لا كريم تكون بارده بيان كوم يلفو باش تطلع لنا رابيدمون. دونك نجيو نطلعوها اون شونتيي. الوغ فوالا لا كريم تاعنا شونتيي طلعت. دونك نجيو نخلطو لي دو كريم، لا كريم شونتيي اي لا كريم باتيسيير ديالنا. دونك هاي لا كريم باتيسيير ديالي نجيو نخلطوها شويه. ودركا نجيو نزيدو لها لا شونتيي اللي وجدناها. فوالا راه نخلطو بيان كوم يلفو. لا كريم ديبلومات تاعنا راهي واجده. دركا اون فا فاسوني لي دوم تاعنا. بون دركا نحكمو لي فريز تاعنا نغسلوهم بيان سور ومن بعد نجيو نقطعوهم اون ترونش اون رونديل هكذا. هادو نخليوهم دو كوتي. دوك نقطعوهم اون بتي مورسو. بون بور لو مونتاج تاعنا ساهل بزاف. او بيان نحكمو دي بول نديرو لهم لداخل الفيلم ترونسبارون فيلم اليمونتير هكذايا. راني درتو كاع من الداخل باش يجينا من بعد ديمولاج تاعو ساهل. او بيان نحكمو دي دوم هكذايا دي دومي سفير اون سيليكون. هدايا ديمولاج تاعو ساهل. دونك عندكم لو شوا. اذا ما كاش لو مول اون سيليكون نيمبورت كال بول. بيان سور ماشي كبير بزاف sauf si vous êtes très gourmand. Donc un bol نديرو له فيلم ترونسبارون. اذا ما يلصق لكمش شمخوه ليجيرمون avec un chiffon humide هكذاك ديرو له لداخل. دونك نجيو نديرو لي مورسو دو فريز تاعنا لي رونديل نجيو نديروهم هكذايا. فوالا شوفو مورسو صغيور
فوالا. ودركا نجو نديرو لا كريم ديبلومات ديالنا. مي هنايا كي تبداو ديرو لا كريم موسلي نتاعكم اون فا ايكرازي باش تدخل لا كريم في لو فيد، في لي فيد تاعنا كاع تدخل داخل لا كريم تاعنا، ومن بعد باش نعمرو. فو بيان ايكرازي باش يدخلوا في لي فيد كاع. فوالا. ومن بعد نجو نديرو لانسار ديالنا. هاو لانسار نجو نحيوه كي راه مكونجلي ويابس يجي ساهل. دونك نحطو لانسار في الوسط ونكملو نعمرو. تاني نديرو شويه لا كريم ونجو نديرو ان بو دو فريز هكدايا. فوالا pour plus de gourmandise. ودوكا نجو نديرو البسكويت تاعنا من الفوق. دونك هنايا بور لو بسكوي اون ا لو شوا نورمالمون. كنا قادرين نديرو البسكوي على كويير، مي باش نقصو شويه لي زيتاب بسكوي طيبو سي كوم بيت جينواز تجي رقيقه. دونك على بلاص نجي ندير لي بسكوي بودوار، نحطو اي اون اكراز شويه هكدايا. فوالا هكدايا. سي بور افوار ان بو دو ماش برك باش ما تجيناش غير لا كريم لا كريم لا كريم. دونك يجي عندنا ان بو دو بسكوي. ومن بعد فيغ لا فان نجيو نزيدو شويه لا كريم اي اون ليس لو تو. نحطو هكدايا باش البسكوي ما يجيناش خارج. دونك نطبعو شويه ومن بعد نحطو لا كريم من الفوق اي اون فيان ليسي. دونك نجيب لا سباتول بور ليسي باش ما يجيناش الفيد، تجينا حتى تقبه. فوالا نجو بور ليسي ونجو نحيو لو سوربلي هدايا. ودركا نحطوه au congélateur كاش 4 سوايع يتكونجلا بيان كوم يلفو. ومن بعد نخرجوه باش نديرو له ان ناباج، وبيان نقدرو نخليوه هكذايا. دونك نحط هدايا ونجي ندير لكم تاني افيك لا دومي سفير. دونك نعاود Bon, le gâteau تاعنا le fraisier ça fait un moment راهو في الكونجيلاتور. دركا نجو نديرو ان ناباج نوتر c'est-à-dire transparent. بون نبدا باش نوجد لا جيلاتين ديالي. دونك الماء لا جيلاتين اون بودر نديرها لداخل نخلطها نخليها دو كوتي. نجيبو كسرونة نديرو فيها الماء السكر وجو دو سيترون ونحطوهم يغليو. دونك فوالا نخليوه يغلي
باش من بعد نزيدو لا جيلاتين لداخل. دونك فوالا لو سيرو تاعنا راهو يغلي، نطفيو عليه et on incorpore la gélatine. هاي لك شولات راهي جمدت. دونك نحطوها لداخل ونخلطو ونخليوه يبرد باش من بعد نجو نديرو لو ناباج تاعنا. دونك فوالا نحطوه دو كوتي باش يبرد لنا. دونك نبدل نحيه من لا كاسرول بيسكا يسخونا باش يبرد لنا ان بو بلو فيت. دونك يبرد ونعاودو نوليو ان شاء الله. بون دركا اون فا ايسيي دو ديمولي ان فريزيي. انا نحيتو من الكونجيلاتور نورمالمون راهو جامد بيان كوم يلفو. دونك نجي نحيه فوالا. او شباب دونك جي لو ناباج تاعي تاني راهو برد شويه، enfin برد. دونك نجي نديرولو من الفوق. حنا هاد لو كلاصاج سي جوست باش يجينا بغيو، سي سا لو بوت تاعو. فوالا دونك مع لو فريزي راهو كلاصي ça prend tout de suite rapidement. مي دركا واش نحطوه في فريجيدار باش نخليوه يديكونجلا ومن بعد on va le déguster. Donc on revient dans un petit moment inchallah. ودركا الوغ دركا نجو نقطعوه نشوفو لداخل كيفاش عامل. ومازالو شويه كونجلي. انا تقلقت باسكو شوي غورمون اون ميم طون باش نوريلكم. فوالا فريمون بو. الوغ بون جيسبر كو لا ريسيت تاع اليوم عجبتكم. شابه تشهي très gourmande, très frais. Donc j'espère que عجبتكم. Si c'est le cas, likez la vidéo, partagez-la avec vos amis et votre famille. Si vous n'êtes pas abonné, faites-le, activez la cloche pour recevoir les nouvelles notifications, les nouvelles vidéos bien sûr. Et je vous dis à la prochaine vidéo, Inch'Allah. D'ici là, tahla fi rwahtikum. Allez, ciao.